المناسبة اللي كيجتمعوا فيها هي المناسبة ديال التضامن مع فضاءات، مع التنسيقيه المحلية للنهوض الفضاءات الرياضية بمدينة العرائش. وهذه الفرقة هذه هي فرقه ديال الجمباز اللي تقدم لنا عروض، وفات لهم انهم تقدموا بعروض في مجموعة من الدول، منها اسبانيا، سويسرا، فرنسا، كاينه شي كندا، حتى امريكا، الدول العربية ومجموعة من الدول العربية. والفرقة هذه كتكون مجموعة ديال الاخوان، منهم كاينه بدر، كاينه نزار، محمد، ياسين، حمزة، حميد، سفيان، مصطفى الحاج. طلب من الاخوان التصفيقات عبد العاطي محمد بوعوده. وهاد الاخوان ما خرجوش من شي نادي او لا خرجوا من شي فريق، وانما كان الخروج ديالهم، التخرج ديالهم بالكفاءات ديالهم من هاد الغابة هذه، من هاد الموقع هذا، هاد الموقع اللي عنده تاريخ رياضي اكثر، هو مكان ايكولوجي كل الامتيازات. كانت واحد المجموعة ديال الاخوان اللي فاتوهم من اللي خداو منهم هاد الدروس الرياض، الدروس في هاد المجال الرياضي اللي هو مجال ديال الجيمباز. ونترك الاخوان في عروضهم الشيقة. شكرا.